السلام عليكم اخوي. الو اخوي تفضل. شو تفضل بعد اخوك، هو مطعم غير حلاقه، قم زيني. شنو بعد اخوك؟ عوفني علي يا اخي. شنو عوفك علي؟ وين الوزره؟ شنو شو قبالك؟ غير وزره زين. يا اخي والله بعدنا حلاق جديد تعرف. روح تجيب وزره. ايه؟ يا معود يا معود ايش فيك؟ يا معود خنقتني يا معود خنقتني، انت جاي تعذبني تزيني. معود ارجع. ايش فيك يا معود؟ نعيما خالي، نعيما خالي، نعيما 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 نعيما. هو انت سويت؟ ما شنو خالي؟ هو انت سويت؟ يا خالتي بالفلوس. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخوي شنو طالع مظاهراته؟ اقول لك خالي بعد خالك انت راسك جير مال تريلا، شلون تريد تزين نفسك التسريح؟ حبيبي دايش تسريح سمعني. انت ما عندك شعر. حبيبي عندي شعر. والله السالفة تعبان، امر الله عمي. نعيما خالي، نعيما نعيما. مشكور يابا، عرفت بطنك يا وين الفلوس خالي؟ عرفت. شنو عرفتك؟ عرفت. تعال يا معود. اقول لك خالي شلون تريد تزين؟ زلف لنا اللحية. شلون؟ زلف لنا اللحية. منين نجيب لك شعر من؟ خالد تعال. لا ما زين. تعال حتى ببلاش. ما زين.